السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة ديالي. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الميني بيتزا كتجي زوينة ولذيذه رائعة ومعجونه بالزعتر وبالدقيق تاع القمح صحية. خليكم مع الفيديو حتى الاخير البنات. كنتمنى اللي تفرج في هذا الفيديو ما يبخلش عليا ب like واشتراك و partager باش يبقى يوصلكم كل جديد. عندي هنا البنات درت واحد 3 الزليف ديال الدقيق، رشيشه ديال الملحة وواحد ربع كاس ديال زيت العود، انا كنعجنها بزيت العود. وهنا البنات الزعتر ضروري عجينه تاع بيتزا كتكون فيها الزعتر باش واخا تاكلوا منها بزاف كتهضم مع داك الزعتر. وعندي هنا بنات معلقه تاع الخميره كبيرة اللي درتها في الماء تدابت وخويتها. ودابا غادي نعجن هذيك العجينة ديال البيتزا وندلكها مزيان. البنات اللي تفرج في الفيديو ما يبخلش عليا ب like واشتراك وشي تعليق يكون زوين، وبارطاجيو الفيديو مع الحباب والصحاب باش يبقى يوصلكم كل جديد. وكنشكر الناس اللي داخلين عندي قدام وجداد، وكنشكر الناس اللي كيخليو ليا تعليقات زوينين. المهم البنات هذه هي العجينة تاع البيتزا. راه غنزيد هنا شوية تاع الدقيق بحال بانت ليا شوية جريتها صافي. دابا غادا نجمعها مزيان وغادا ندلكها البنات. خليو ليا في التعاليق وقولوا لي هاد الميني بيتزات كي جاوكم، قولوا لي الشكل ديالهم كي دايرين. اما المذاق راه ما نعاودش ليكم. هنا تندلكها مزيان مزيان. المهم راه غنحبس الفيديو تندلكها ونرجع معكم باش ما يجيكمش طويل. هنا البنات دلكتها وقطعتها قريصات على 3، وهنا غادي نطلقها بالمدلك. ما نرقوهاش بزاف تتجينا كارمه، غير شوية نخليو الوقت الطياب ديالها اللي طيب لينا في الفران واللي نعمروه. كنطيبها غير نص تطيبه صافي. هنا جبت هاد المقطع وغنقطع به. المهم راه كنزرب لكم الفيديو باش ما يجيكمش طويل صافي. عرفتو كتجي خطيرة خطيرة مع الدقيق تاع القمح، كتجي واعرة. كنتمنوا حتى بالفورص كيجيو زوينين ماشي غير بالقمح. المهم هادو صحيين بزاف صافي. غادا نطلقهم كاملين كيف ما شفتوا هاد الكريسات تنكمل العجينة كاملة اللي بقات ليا. المهم انا ما كنضيعش منها، كان داكشي اللي عجنته كنطيبو. صافي هاد الكسور غنجمعهم ونخليها نغطيها ونخليها حتى تطلق، وغادي نكملهم حتى هما حتى حاجة ما نضيعوها. كنتمنى هاد الفيديو يعجبكم، وال partage ال partage فضلا وليس امرا. المهم انا ساليتهم هنايا، ستفتهم في اللاطه وغادا نتقبهم بالفورشيطه. ضروري تقبهم باش ما يتنفخوش لينا صافي. والفران راني مشعلاه سخون، ما تخليوهم دابا لا يخمروا ولا حتى حاجة صافي. خشيوهم في الفران نيشان، ويكون الفران منقوص باش يطلعوا على خواطرهم، كيجيو زوينين وكيجيو لذاذ. وعمروهم باش ما بغيتو، اللي بغى يعمرهم ب sauce tomate وطون ولا الكفتة ولا هانتوما كيجيو الشكل ديالهم. كنتمنى تجربوهم وتخليو ليا في التعليقات وتقولوا لي كيجاوكم هاد الميني بيتزات وصافي. دابا ها هما طابو وجدتهم في الطبيسيل، وكنتمنى يعجبوكم. ولايكات وال partage، وخليو ليا في التعليق قولوا لي كيجاوكم وكي جاتكم الطريقة ديال المقادير والطريقة ديال. هانتوما شفتوا ما كنخليهمش يتحمروا بزاف غير شوية. ايوا كنشكركم وكنشكر الناس اللي داخلين عندي وتفاعلوا مع هاد القناة بلايكات واشتراك وال partage، وشكرا الناس كاملين اللي كيتفرجوا.